السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلابنا الأعزاء، مع موضوع جديد في سنابنا. وأعتذر بداية عن الانقطاع الطويل وبسبب الظروف بصراحة. إن شاء الله الآن رجعنا وحنكمل إن شاء الله في سلسلتنا الأولى، ولكن اليوم شفت حالي هيك في الدوام، فقلت إنه هيك نشرح لكم موضوع كثير الطلاب بيسألوني عنه، اللي هو موضوع الهارت ساوند. والهارت ساوند هو موضوع يمس الفيزيكال اكزامينيشن أو الهيلث اسسمنت، هو التقييم الصحي أو الفحص الجسدي. بداية لابد أن نعرف أنه الهارت ساوند أصوات القلب بتصدر من انغلاق صمامات القلب. إذن صوت القلب أو أصوات القلب تنتج من انغلاق صمامات القلب اللي هي الفالف كلوزنج. لذلك لابد أن نتعرف على صمامات القلب بشكل سريع، وبعد ذلك نفصل في أصوات القلب الطبيعية بإذن الله تعالى. لذلك نبدأ الآن حديثنا إن شاء الله بصمامات القلب بشكل سريع. الآن القلب هذا باعتبار هو القلب، لاحظوا أنا رسمت لكم إياه بشكل مربع، يحتوي على 4 حجرات. الحجرة الأولى الرايت آتريوم، الحجرة الثانية الليفت آتريوم، الرايت فنتريكل والليفت فنتريكل. إذن الأذينين الحجرات العلوية والبطينين الحجرات السفلية. الآن صمامات القلب، الصمام الأول يوجد بين الرايت آتريوم والرايت فنتريكل من الجهة اليمين، وهذا الصمام نسميه ترايكاسبيد فالف، وهو صمام ثلاثي الشروفات، لأنه بتكون من 3 شروفات يفصل ما بين الأذين الأيمن والبطين الأيمن. أما الصمام الثاني فهو بين الأذين الأيسر والبطين الأيسر، وبنسميه بايكاسبيد أو مايترال فالف، وهو الصمام ثنائي الشروفات. طيب ننتقل للصمام الثالث، وهو ما بين الرايت فنتريكل والبلمونري ارتري، بنسميه بالمونيك فالف، الصمام الرئوي. أما آخر هذه الصمامات فهو الأورتيك فالف، وهو يفصل ما بين الليفت فنتريكل البطين الأيسر مع الشريان الأبهري أو الشريان الأورتي اللي هو بنسميه الأورتيك آرتري. الآن احنا بدنا نعرف إنه وظيفة الصمامات في القلب أو في أي مكان في الجسم هو السماح لمرور الدم باتجاه واحد. يعني الآن الدم مثلا على سبيل المثال بينتقل من الرايت آتريوم للرايت فنتريكل عن طريق هذا الصمام، بحيث يضمن مرور الدم خلال الصمام وعدم رجوعه إلى الخلف. الآن إذا مر الدم أو البلد خلال هذا الصمام يغلق هذا الصمام فلا يعود إلى الخلف، وكذلك هذا الصمام وهذا الصمام وهذا الصمام، وكل صمامات الجسم وظيفتها السماح لمرور الدم باتجاه واحد. الآن لاحظوا عمل الصمامات وانغلاقهم خلال مراحل القلب. احنا بنعرف القلب في عنا سيستول وديستول. السيستول هي مرحلة انقباض البطينين، والديستول هي مرحلة انبساطهما. الآن نبدأ في الديستول اللي هي مرحلة الانبساط. في مرحلة الانبساط بيفتح عنا الميترال فالف هذا الصمام، والترايكاسبيد فالف هذا الصمام، فبينزل الدم من الليفت اتريوم للليفت فنتريكل ومن الرايت اتريوم للرايت فنتريكل. الآن في مرحلة السيستول في بدايته يغلق هذا الصمام وهذا الصمام، وبيفتح عنا الصمام الأورتيك والبالمونيك اللي هو الرئوي والأبهري، فبينقبضوا البطينين فينتقل الدم عن طريق هذه الصمامات خلال مرحلة السيستول عن طريق الأورتيك فالف والبالمونيك فالف إلى الجسم من هذه الناحية وإلى الرئتين من هذه الناحية. إذن هنا نلاحظ أنه كل صمامين يغلقوا مع بعض ويفتحوا مع بعض، فلذلك الميترال والترايكاسبيد فالف بيفتحوا مع بعض ويغلقوا مع بعض، والأورتيك فالف والبالمونيك فالف يغلقوا ويفتحوا مع بعضهم البعض. احنا قلنا في بداية الكلام انه اصوات القلب او الهارت ساوندز تنتج من انغلاق الصمامات، فلذلك انغلاق هذا الصمام وهذا الصمام بيصدر عنه صوت حنسميه الآن، وهذا الصمام وهذا الصمام انغلاقهم له صوت آخر. الآن أصوات القلب الطبيعية باختصار هم صوتين، S1 و S2. S1 و S2. الآن S1 يصدر عن انغلاق ال AV valve اللي هو الاتريو فنتريكولار فالف، اللي هم الميترال فالف والترايكاسبيد فالف. فحال انغلاق هذول الصمامين مع بداية مرحلة السيستول بيصدر عنا صوت بنسميه S1، بينما S2 يصدر من انغلاق الأورتيك والبالمونيك فالف. يعني S2 يصدر من انغلاق هذا الصمام الأورتيك وهذا الصمام البالمونيك. إذن باختصار عندنا صوتين طبيعيات للقلب، S1 و S2. S1 يصدر عن انغلاق الصمامين الميترال والترايكاسبيد في بداية مرحلة السيستول، والS2 يصدر من انغلاق الأورتيك فالف والبالمونيك فالف مع نهاية مرحلة السيستول وبداية مرحلة
الدايستول. إذا باختصار أصوات القلب الطبيعي هم صوتين بيصدروا عن انغلاق الصمامات الموجودة عندنا في القلب. لابد أن نعرف هذه الصمامات، لابد أن نتعرف على مراحل عمل القلب حتى نعرف الصوت الأول متى بيصدر والصوت الثاني متى بيصدر، لحتى نميز الاس 1 من الاس 2، وبعد ذلك ننتقل إلى الأصوات الغير طبيعية ونميزها. لهون بوقف إن شاء الله. بكرة إن شاء الله بنحاول نشرح الأصوات القلب الغير طبيعية، بالإضافة إلى بفرجيكم وين مناطق سماع القلب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء. إن شاء الله اليوم نكمل في الهارت ساوند. اليوم إن شاء الله حفرجيكم بطريقة عملية كيف بنعمل أوسكالتيشن للهارت ساوند. طبعا لازم نعرف إحنا في البداية إنه في عندنا 5 مناطق على الصدر، أوكي، على التشست، لازم إحنا نعمل لها أوسكالتيشن لحتى نسمع أصوات القلب الطبيعية والغير طبيعية. طبعا إحنا دائما نعمل أوسكالتيشن عن طريق الستيثوسكوب. الستيثوسكوب بيتكون من جزئين، هذا الجزء الكبير بنسميه ديفرام، وهذا الجزء الصغير بنسميه بيل. الآن للأصوات الطبيعية والأصوات العالية في الجسم، أوكي، الهاي بيتش وهاي فريكونسي، بنستخدم الديفرام. بينما للأصوات المنخفضة للأطفال لللو بيتش ساوند بنستخدم إحنا البيل. لذلك هذه قاعدة بدكم تعرفوها. إذا بنستخدم الديفرام للأصوات الطبيعية العالية، وهذا بنستخدمها للأصوات الغير طبيعية المنخفضة والأطفال. أبدأ معكم في المناطق اللي إحنا بنضع فيها السماعة لحتى نسمع إحنا الهارت ساوند. في عندنا 5 مناطق، ركزوا معنا. الآن في عندنا هذه عظمة القص اللي هي الاسترنم. أول منطقة بنحط فيها السماعة بنسميها الأورتيك اريا، وهي بتيجي على الرايت سايد اوف ذا ستيرنم في أي ليفل أو أي مستوى، في مستوى الفراغ الثاني من الأضلاع. هذا الفراغ الأول، هذا الفراغ الثاني من الأضلاع، فلذلك بنضع السماعة في هذه المنطقة على الرايت سايد اوف ذا ستيرنم على السكند انتركوستال سبيس. هذه بنسميها أورتيك اريا. وهنا تقريبا في تحت هذه المنطقة بيكون عندنا الأورتيك فالف. ننتقل للمنطقة الثانية وهي مقابلة هذه الاسترنم، لا على يسار الاسترنم، اوكي، الفراغ الأول بين الأضلاع، الفراغ الثاني بين الأضلاع، بنضع السماعة، وهذه المنطقة بنسميها البالمونيك اريا، وتحت هذه المنطقة بيكون البالمونيك فالف. أما المنطقة الثالثة فهي الايربيس بوينت. بننزل، لاحظوا على اليسار نفس الشيء، ولكن بننزل فراغ واحد بصير على الفراغ الثالث بين إذا الايربيس بوينت على الفراغ الثالث ما بين الأضلاع على الليفت سايد اوف ذا ستيرنم. طيب الآن ننتقل للمنطقة الرابعة اللي بنسميها احنا الترايكاسبيد اريا. بننزل كمان فراغ، فبيصير في عندنا هون على الليفت سايد اوف ذا ستيرنم على الفورث انتركوستال سبيس. هذا فورث انتركوستال سبيس يعني الفراغ الرابع ما بين الأضلاع، بيكون في عندنا هون الترايكاسبيد فالف. نيجي للمنطقة الخامسة وركزوا معنا، يعني لاحظوا الآن 2 و3 و4 على نفس الخط العمودي، ولكن الآن النقطة الخامسة اللي هي بنسميها احنا المايترال فالف أو المايترال اريا أو الأبيكس بتكون على الفيفث انتركوستال سبيس، الفراغ الخامس بين الأضلاع، ولكن مش على هذا الخط، لا، على خط احنا بنسميه الميد كلافيكل لاين. لاحظوا هذا الكلافيكل عظمة الترقوة، متنصفها بننزل هذا الفراغ الأول، الفراغ الثاني، الفراغ الثالث، الفراغ الرابع، الفراغ الخامس، تقريبا في هذه المنطقة. في العادة بتكون تحت النبل، واضح، تحت النبل. الآن إذا هذه المنطقة الخامسة بنسميها الأبيكس، وهي قمة القلب أو رأس القلب. الآن إذا صار في عندنا 5 مناطق احنا بنحط فيها السماعة، واضح. الآن بعض الأشياء اللي أنا بنصح فيها أو اللي لازم أنت تعملها لما تيجي تعمل هارت اوسكالتيشن للهارت ساوند، أول شيء تبدأ في الديافرام على المناطق ال5 اللي حددناهم احنا، واضح. بنحدد او ايدنتيفاي الاس 1 والاس 2، بعد ذلك بنحدد الاس 3 والاس 4 اذا كانت موجوده، او الميرمر راح نتكلم عنها ان شاء الله اذا كانت موجوده عن طريق البل، واضح. فبنحط احنا البل بعد ذلك، وبنسمع الاكسترا ساوند او الابنورمال ساوند او اللو بيتش ساوند. من باب المعلومه والملاحظه، الان بدنا ننتبه انه في النقطة الأولى والثانية اللي هي الأورتيك والبالمونيك حتسمع الاس 2 louder than الاس 1، يعني الاس 2 في هذه المنطقة هذه أعلى صوتا من الاس 1. ليش؟ لأنه قلنا الاس 2 ينتج من انغلاق الصمام الأورتي والبالمونيك، لذلك بما أن احنا بنحط السماعة على هذه المناطق حنسمع الاس 2 أعلى من الاس 1. ولكن في المنطقة الرابعة والخامسة اللي هي الترايكاسبيد والمايترال
اريا حنسمع S1 اعلى من S2. ليش؟ لانه الاس 1 يصدر عن انغلاق الصمام الترايكاسبيد والميترال، فلذلك انا اذا حطيت السماعه فوق الميترال الترايكاسبيد والميترال حسمع الاس 1 اعلى من الاس 2.